السلام عليكم، أزول فلاون. والله اليوم جبت لكم الوصفة تاع الكسرة، نوري لكم طريقتي كيفاش ندير الكسرة. حنا نقولها عندنا في القبايل اروما قران. انا ندير الكسرة نتاعي بالسميد الناعم، ما نديروش بالسميد متوسط لان السميد الناعم خير من السميد المتوسط. واش درت هنا المقادير يا الحباب؟ السميد حسب الرغبة، حسب فرد العائلة. مهم انا نقول لكم المقادير. درت هنا واحد 2.5 كيلو تاع سميد الناعم، وزدت له واحد الكاس ماشي عامر تاع الزيت، وزدت له الملح حسب الرغبة. شوفوا يا الحباب، الكسرة كي ديروا الزيت ما تخافوش، لازم ما تكثرولهاش الماء parce que السميد الناعم ما يشربش الماء. ديروا étape étape، شوية شوية، ونعجن العجينة نتاعي بالماء الدافي. نعطي لكم كاع التفاصيل كيفاش نعجن العجينة نتاعي. هنا شوفوا كيفاش نعجن العجينة نتاعي. لازم تعجنوها هكا. كي ديروها الزيت ما تخافوش ما تشقق لكمش الكسرة نتاعكم، لازم تعجنوها مليح هكا 21 دقيقة. كل واحد طريقته كيفاش يطيب الكسرة نتاعو. voilà، كاين يديروها غليظة، كاين يديروها رقيقه، كاين يديروها متوسطه، mais انا نديرها normal، mais كل واحد ال goût نتاعو. شوفوا يا الحباب، راني قسمت العجينة. انا درتهم شوية كبار. للمبتدئات تقدروا تنقصوا العجينة. واش قلت لكم؟ قلت لكم ما ديروهاش بزاف الماء، عجنوها هكا 21 دقيقة، خليوها هكا في ال sachet واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق. هاوليك يا الحباب، دركا نحلل في العجينة. تشوفوا كيفاش نحل العجينة نتاعي. انا ما نديرهاش غليظة. شوفوا jamais تشوفوا تشقات في الجوانب، jamais. mais كتاكلوها تاكلوها كيما ال gâteau، même تشربوا بها القهوة، تاكلوا بها اللوبيا ولا الشربه ولا في الحميص كما تحبوا. هاوليك يا الحباب، دركا نطيب في الكسرة نتاعي. هذه l'appareil كاين بزاف يسولوا عليا وين شريت l'appareil. هذه l'appareil هذه اللي يطيبوا بها les crêpes، انا نطيب فيها الكسرة. كي جيت هنا فرنسا شفتهم، قلت يلا نشري وحده نجرب est-ce que مليحة ولا لا. هنايا الحباب درت خميره الخبز، سمحوا لي ما قلت لكمش بلي درت وحده خميره تاع الخبز sachet، juste باش تعطي لكم اللون الاحمر للكسره نتاعكم. هذا ما كان ماشي زعما باش تطلع كيما المطلوع. درت خميره تاع الخبز، درت ال sachet هذه اللي عندها 5 غرام ولا 7 غرام على باليش. شوفوا كيفاش نطيب الكسرة يا الحباب، خرجت هايلة، اللون نتاعها الشباب. انا خرجوني واقيلا 2.5 كيلو تاع سميد. كاينين اللي يديروا السانوج، انا ما نديرش سانوج. الكسرة لازم تبقى الكسرة، كل واحد كيفاش يتقبل الكسرة نتاعو. هاوليك l'appareil الحباب شريتها في ليدل، اللي ما يلقاوهاش في ليدل تلقاوها في الكارفور ولا في امازون، اللي عايشين هنا في فرنسا. طيبوا بها les crêpes، les البغارير، المحاجب، مسمن، طيبوا كلشي بها. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، ونتلاقاو في الوصفة اخرى. الى اللقاء.